السلام عليكم، شلونكم بنات؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. اليوم عندي روتين، حبيت يعني اغير البرده مالت الغرفة وشوية تغييرات، وحبيت تشوفوه وياي. طبعا عندي هاي البرده راح اغيرها هسه، اخلي غير برده وخليكم وياي حتى تشوفوه. وهسه هذه البرده اللي خليتها، طبعا انا احب هيك الوان لان تعطي اضاءه وناره بالغرفة. فبنات هاي البردة أنا خيطتها، وهذا الفوق اللي شوفوا شلون مثل الكشكش هماتين خليته أنا خيطته. شنو خليته أنا خيطته؟ يعني قصدي أنا خيطته يعني مو شنو أضيف، ضفت فيكة. هسه راح أشوفكم النزلة اللي خيطتها نفس البردة، وهاي النزلة اللي قلت لكم عليها. هاي نفس لون البردة، نفسها بالضبط. حلوة يعني تصير أرتب شوي، ألوان حلوة تكون باردة، ألوانها حلوة. وهاي من الجوانب، من الزن مالتها، يعني هم رحمت وياها. هاي شوفوها، إن شاء الله تعجبكم. تقدرون انتم اي لون طعمونه نفس القماش اللي يعجبكم، واذا ما يعجبكم هيك نزال عادي، بدون خرطه بدون نزله، يعني بدون نزال اقصد، عادي هم يصير حلو مرتب. بقت يعني شغله الاختيار الالوان او نوعية القماش، انت بعد انت حسب ذوقك تقدرين تغيرين بالالوان. انت شنو تحبين الالوان اللي تكون بغرفتك، تقدرين انت يعني تختارينها، وتقدرين تطعمين مثلا بغير لون حتى شنو يعني شيء يعكس على شيء، يطلع شيء حلو مرتب. وحتى يعني المخاد هماتين تصير حلوة. طبعا بنات تعرفون شوية تراب لازم تنظيف الأخشاب بسرعة تتدمر، يعني مثلا إذا مسحها اليوم ماكو شوية هم ألقى فيها تراب، ليش ما أعرف. جونا تراب ضوجي تعب والله تعبنا، احنا نسوي واهس. بنات هسه بعد ما كملت مسح الغرفة يعني الأخشاب، هسه راح امسح الارضية، لان انا اخر شيء امسحها، يعني اكمل الغرفة ترتيبها وتعزيلها، يلا بالاخير امسح الارضية. ان شاء الله عجبكم هذا الروتين، هو تحفيزي حتى نسوي لكم واهس وتتشجعون. وهنا بنات سويت بيتزا للعشاء، طبعا سويتها يعني شكلين نوعيتين. طبعا هاي الصلصة هماتين مسويتها أنا بالقناة. هنا ما ضفت هواي شغلات للبيتزا، مجرد صلصة ولحم وجبن نوعيتين. طبعا سويتها أنا هنا شكلين قلت لكم، هسه هاي بالدجاج، صدر الدجاج، وهاي باللحم، لأن احنا عندنا بالبيت أبونا ما ياكل الدجاج. فهنا ضفت لها جبن قشقوان مال البيتزا. طيب يعني هذا الجبن كلش طيب ويا البيتزا. هنا كملت هذيك، وهسه هاي هماتين بس جبن رشيت لها. وهنا أنا بعد ما دخلت للفرن طبعا هذا كان شكلها، وكلش طيب، يعني ما ضفت لها لا بصل لا فلفل لا زيتون، يعني هيك سويتها بس طيبة كلش طيبة. يعني حتى شوفوا العجينة مالتها حلوة، يعني السمك مالتها الارتفاع مو كلش يعني ثخينة أو عالية. فهنا هسه بنات وصلنا لنهاية الفيديو، إن شاء الله ألتقيكم من جديد، والله يجمعنا إن شاء الله على خير، ومع ألف ألف سلامة.